بسم الله الرحمن الرحيم. حدد طبيعة كل عدد من الأعداد التالية. إذا نبدأ بناقص جذر مربع 100 على 5. ناقص جذر مربع 100 على 5. هذا العدد يساوي ناقص 100 هي جذر مربع 100 هو جذر مربع 10 أس 2 على 5 يساوي. إذا لدينا هنا الجذر والمربع، إذا نتخلص من الجذر والمربع، يبقى لدينا ناقص 10 على 5 تساوي ناقص 2. إذا ناقص جذر مربع 100 على 5 تساوي ناقص 2، وناقص 2 ينتمي إلى المجموعة زد. ناقص 2 ينتمي إلى زد، إذا هذا العدد موجود في زد. الآن 6 على 5. 6 على 5. 6 على 5 نحسب 6 على 5 نجد 1.2، يعني 1.2 هي 12 على 10. 12 على 10، وهذا عدد عشري ينتمي إلى المجموعة دي، لأن المجموعة دي قلنا تكتب على الشكل على 10 أس n، بحيث قلنا ينتمي إلى زد، و n صغيرة تنتمي إلى الأعداد الصحيحة الطبيعية n كبيرة. هذه هي المجموعة الدي. إذا هو 12 و10 10، وهذا n هو 1 10 أس 1، إذا يكتب على شكل 12 على 10 أس 1، وبالتالي 6 على 5 تنتمي إلى الدي لنومبر ديسيمال الأعداد العشرية. جذر مربع 2 زائد 3. جذر مربع 2 زائد 3. جذر مربع 2 لا يوجد في n، لا يوجد في d، لا يوجد في d، لا يوجد في q، بل يوجد في r. جذر مربع 2 ينتمي إلى r. إذا قلنا أن المجموعة n ضمن المجموعة z ضمن المجموعة d ضمن المجموعة q ضمن المجموعة r. هذا العدد جذر مربع 2 يوجد في r، لا يوجد في q. لماذا؟ لأنه لا يمكن مثلا إذا أخذنا عددين صحيحين a و b، عددين صحيحين a و b، فلا نجد مثلا a على b يساوي جذر مربع 2، لن نجد هذا، بحيث b يخالف الصفر لا نجد، وبالتالي جذر مربع 2 ينتمي إلى r. إذا جذر مربع 2 هنا في r. أما 3 فموجود في q، موجود في d، موجود في z، موجود في n. إذا ك3 ينتمي إلى q. أما جذر مربع 2 ينتمي إلى r ولا ينتمي إلى q، وجذر مربع 2 لا ينتمي إلى q. إذا هذا يعني أن جذر مربع 2 زائد 3 لا ينتمي إلى q، ولكن جذر مربع 2 زائد 3 ينتمي إلى r. بالنسبة للمجموعة الأعداد الجذرية ك، هي ك تكتب على هذا الشكل، ك تساوي a على b، بحيث a ينتمي إلى z، و b هذا b ينتمي إلى n نجمة. n نجمة يعني مجموعة الأعداد الصحيحة الطبيعية غير المنعدمة، وهي 1 2 3 إلى آخره، إلى لا نهاية. هذا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله.